امك في الطرفين. وكويا حكيت ابويا حكيت هموم قلبي الشيخ بسكوت يبا ذب عمامته وقال امشي نسكر يما ويلا تعال من عندي تعال سنة ها يا قلبي ها يا قلبي ها يا قلبي شلون عاشت بخير لو حضن غيري لو حضن غيري ملامح قاسية صار عدها بغيبتي يا ابويا بغيبتي جابت جهايل سمتها كبر ومأثير لو ناسي اخ ابويا حبك حبك مو لأن انت حلو لا لأن روح التقت قبل ولك بيك اذا انت تمر على عم يصيح الله ياه والاخر سلوت شتا يحاكيك بسرعة يعني اذب قلبي على سهمك وانا مجروح ابويا اذب اذب قلبي على سهمك وانا مجروح واقول لك دير بالك خاف اذيك لك جرحني ولك بسكون عالكيف لان انت ويا دم وخاف ابديك وكو جرحني ولك جرحني ولك بسكون ما موت حتى من يتهمونك ابريك.